أعزائي المشاهدين في كل مكان، نحييكم أجمل تحية عبر برنامجكم المفضل خفيف على المعدة. في حلقة هذا اليوم، ونظرا لإلحاحكم الشديد وحبا منا ورغبة بتلبية طلباتكم، استضفنا صاحب النفس الذكي وفاتح الشهية واللقمة الهنية، الشيف لطفي. أهلا وسهلا فيك شيف لطفي. أهلا وسهلا فيك يا أخي الزكية. شكرا لاستضافتنا في بيتك. الله يخليك يا رب. والحقيقة أنا ما بقدر أوصف سعادتي كل ما بيتجدد لقائي مع الأخوة المشاهدين من خلال هالبرنامج اللطيف هاد. ممكن شيف لطفي تحدث المشاهدين عن كتابك الجديد اللي نزل على الأسواق؟ الحقيقة من يومين نزلت على الأسواق الطبعة 40 من الجزء التاسع من كتابي أسرار وخفايا الطبخ، وحرصا مني على أن يكون الكتاب بمتناول الجميع، بمتناول الأخوة المشاهدين، نزلت سعره من $100 لل$50. الحقيقة هي أريحية واضحة من حضرتك. ومو بس هيك آنسة زكية، عم نوزع كمان ملحق مجاني مع كل نسخة. وعن شو بيحكي هذا الملحق؟ بهالملحق آنسة زكية في أهم الأكلات اللي كانت شائعة ببلاد ما بين النهرين أيام الحضارة السومرية، بالإضافة لبعض المقبلات الآشورية والكلدانية والسلطات يلي كانت تتواجد على موائد الآراميين والفينيقيين. الله، واضح إنه شيء لذيذ كتير. يعني مثلا بإمكان الأخوة المشاهدين هلأ يحضروا أي أكلة سومرية بتخطر على بالهم، مو مشكلة. يا سلام. اسمح لي شيف لطفي إني هنيك باسمي واسم كل المشاهدين واسم المحطة بجائزة الطنجرة الذهبية اللي حصلت عليها بمهرجان كان للطبخ والنفخ. شكرا كتير يا ستي. هو الحقيقة هي مو أول مرة بحصل فيها خلال مسيرتي المطابخية على جائزة، لا، لأنه سبق كما هو معلوم للجميع طبعا. سبق آنسة زكية، سبق أني حصلت على الصحن الفضي من وراء تحضيري لأكلة الشيخ المخشي بمهرجان من كل قطر طبخة والكفكير الألماسي من المعرض العالمي. طعميني ولا تلاقيني. وشو الأكلة اللي فازت وقتها؟ ووقتها على ما أذكر فازوا أكلتين، يمكن الهيلطية وست زبقي. يا سلام، الحقيقة أنت بترفع الراس شيف لطفي. ممكن تحكينا كيف كان شعورك وقت استلمت الطنجرة الذهبية؟ هو بصراحة كان شعوري لا يوصف، خاصة وإني كنت هيك يعني مرتبك كتير بالبداية لما وقفت قدام أكبر طوهات وطباخين العالم. يعني آنسة زكية مو قليلة أبدا إني وقف ندا لند قدام الطباخ الطلياني روسيني، ورأسا برأس قدام النفاخ الدولي ماكارينا. بس طبعا يعني والواحد يحكي صراحة بفضل إرادتي الصلبة وإيماني بالقضية وتمسكي بوطني قدرت انزع الطنجرة الذهبية وارفع راس وطني بالعالي. واسمحي لي بكل تواضع اني اهدي هالانتصار الرائع لكل الشعوب العربية، ومبروك علينا الطنجرة. البركة فيك شيف لطفي، نحن فخورين جدا. جانا الفاكس. الحقيقة في عنا فاكس من أمريكا من المشاهد محمود كريشات، بيقول فيه: إلى المذيعة الأمورة زكية، شكرا، مقدمة برنامج خفيف على المعدة، أحب أن أقدم لك أحر التحيات، وأنا بدوري كمان بقدم لكم أحر التحيات. وإلى صاحب الأنامل الذهبية الذي يعزف على أوتار المعدة الشيف لطفي، كل احترام وتقدير لما يتحفنا به من فنه الرائع. الحقيقة شكرا كتير للمشاهد الكريم على هذا الفاكس الرائع. تحياتي لك أخ كريشات ولكل الجالية العربية بأمريكا، وبحب أقول لهم الشيف لطفي دائما معهم، ويقطعني ربي إذا بقطعهم. يمكن في اتصال معنا خارجي. ألو مساء الخير مدام زكية. أهلين عيوني، أهلين. مين عم بيحكي معنا؟ معك ام احمد. أهلين ام أحمد، أهلين تقبشيني. منين عم تحكينا؟ من المطبخ، من ابو ظبي. والحقيقة انا ماني مصدقة انه الخط علق معي. ممكن احكي مع الشيف لطفي؟
ايه تكرم عيونك، تفضلي تقبشيني، الشيف لطفي معك. يسعد مساك شيف لطفي. بالله ممكن توطي صوت البابور شوي، صوت الغاز، صوت التلفزيون شوي. عظيم جدا، هيك منيح. اهلا وسهلا مدام، كيفك يا ترى؟ كيف الاكل عندكم؟ بخير، وانا كتير مبسوطة لاني عم احكي معك، والحقيقة انك بطل، ورفعت راسنا وراس كل العرب بحرفيتك العالية بالطبخ. تسلمي لي يا رب، تسلمي. والله يقدرني هيك اني اقدم الطعام لكل فم. ممكن اسألك سؤال؟ تفضلي. ولو بحلقتك الماضية ما لحقت تتابع الطبخة من أولها، ولما فتحت التلفزيون كنت أنت مبلش بالقلي. بقى شو اسمها الطبخة؟ يمكن كانت الأكلة اسمها عجة مسمسمة. بالضبط هيك قالوا لي جيراني، فيا ريت تعد لي المقادير. تكرم عينك، إن شاء الله هلا بآخر البرنامج بنقلك المقادير. يمكن معنا اتصال من كندا. الو الو، تفضلوا، خفيف على المعده معكم. الو، مساء الخير. اهلين، مساء النور، مين عم بيحكي معنا؟ انا سعيد محكي معكم من كندا. اهلين عيوني، تفضلي. الحقيقه في هنا مشكله عندي وبدي الشيف لطفي يساعدني على حلها. ولا يهمك تقبشيني، هي الشيف لطفي معك، هو بيعطيكي الحل. تفضلي يا قلبي. تفضلي مدام، عم بسمعك أنا. انا صار لي متجوزه 4 سنين، ولحد هلا طبخي قام يعجب جوزي، ويكون بالمعلوم انه كل الاكلات اللي عم حضر له اياها من كتاب اسرار وخفايا الطبخ اللي كاتبه انت. فيا ريت تساعدني وتحلي لي مشكلتي قبل ما توصل للطلاق بيناتنا، الله يخليك. معك حق يا مدام. هو الحقيقة أنا أنقذت 3 أسر من الطلاق بأستراليا. بس يا ترى أنت عم تتقيدي بالمقادير المسجلة بالكتاب؟ اي بالله العظيم عم تقيد فيها بالحرف. عجيبة. ورغم هالشي ما عم يعجبه طبخي؟ ابدا، عم يعجبه بنوب. أصبح العطل مو منك ولا من كتابي، العطل من جوزك، ولازمه عملية بالحليمات الذوقية تبع لسانه. معلش يا مدام، خدي له دكتور فم وإذنه حنجرة وهو بيتصرف. يبدو انه في معنا اتصال تاني. الو الو السلام عليكم. وعليكم السلام، مين عم بيحكينا؟ انا نوري هاضمينو من عربين. اهلين اخ هاضمينو. الحقيقه انتم مشكورين كثير على هالبرنامج الحلو، بس نحن في لنا هيك ملاحظه صغيره عليه اذا ممكن يعني. ولو تفضل، نحن قلبنا مفتوح للكل. تفضل اخ هاضمينو. دخيل قلبك شو حنونه. نحن من اصحاب الدخل المحدود، وما عم نقدر نعمل اي طبخه من طبخات الشيف لطفي لانها مكلفه كثير. فيا ريت يعني يتكرم علينا الشيف لطفي بكل حلقه بشي اكله خفيفه نظيفه ومو مكلفه كثير وخفيفه على المعده. كلامك مزبوط أخي الكريم، تكرم عينك. وأنا بهالحلقة راح أحضر لكم أكلة مخصصة لأصحاب الدخل المفقود، قصدي الدخل المحدود. طيب ممكن نعرف شو هي؟ حاكم نحن العربينيه درسنا طيب وما في شيء بيتمنا مر. يا سيدي راح أحضر لكم أكلة ديك حبش برياني بالكاري. الشيف لطفي، ممكن هلا تورجينا طريقة تحضير ديك الحبش للأخ هاضمينو وللأخوة المشاهدين كمان؟ قبل كل شيء منجيب ديك حبش، ديك رومي على قولة المصريين، ومنقطعه 5 قطع متناسبة، ومنجيب 5 فصوص توم. وانتبهوا منيح، لازم يكون كل فص قد أخوه، مو مشان شيء، مشان الطعمة. ومنحط فوق منه ملعقة كبيرة كمون حب، وملعقة صغيرة كمون مطحون. ومنجيب 3 حبات بطاطا مهروسين هرس، وفوق منه رشة فلفل هندي حار، ومعهم 4 ورقات غار. منين بدنا نجيبوا هذا ورق الغار؟ من الجبل الأخضر، مو بعيد، لحشة حجر، عضة كوساية. ومنجيب كليين رز من كراتشي، رز خصوصي للمندي والكبسة هذا، وربع معلقة صغيرة من صبغة البرياني، وكم عرق كزبرة أخضر، ونص كوب ماء ورد، و5 عيدان قرفة، درداس، و6 حبات كبش قرنفل، وملح
وملعقة صغيرة من مسحوق الكاري، وملعقة كبيرة بهارات مشكلة من طهران. بعدين منجيب مشان الزينة 3 ملاعق لوز مقلي، وملعقتين زبيب أشلميش أشقر. وهلا إذا بتريدوا سجلوا عندكم مقادير شوربة البرياني، سجلوا عندكم إذا بتريدوا. عم تسمعوني؟ عم تسمعني أخي الكريم؟ ألو، عربين؟ عربين؟ طيب شيف لطفي، يعني في حال أصحاب الدخل المحدود يعني ما عجبتهم هالطبخة، ممكن نعمل لهم طبخة تانية. اي معك حق، لانه الاخ العربيني يمكن ما عجبته الاكله، ومشان هيك يا سكر بوشنا يا انقطع الخط. ما بحطه بالذمه، مو مشكله. هلا رح اعمل للمشاهدين اكله صينيه بياكلوا اصابيعهم وراها. شو اسمها؟ اسمها يخنة الملفوف بالسكر والقطر. بس قبل كل شيء رح باشر باعداد صحن المقبلات. منجيب انخاعات ببغاء افريقي ريشه ملون، وشوية لسانات نحل، ونص وقية فخاد جراد صحراوي، ونص كيلو زنود ضفادع نهرية. عجبتك حلقة امبارح؟ ماشي حالها، مو حاكي شي. حاكي شي؟ ليش هيك؟ ليش هيك؟ مكترة زبدة للبيض. والله 30 جرام مثل العادة. أصبح البيضات صغار. أنا كم مرة نبهتك وفهمتك، إذا كرتونة البيض بيطلع وزنها أقل من كيلين لا تشتريها، ما لنا مضطرين. طيب ما تنزل انت على السوق تشتري اغراض البيت وتريحني من هالقصة؟ ولكن المشكلة إني نجم معروف كتير ووجه اجتماعي مرموق ومشهور، وإذا نزلت على السوق ما بعود بخلص من الناس يلي ممكن يلتموا حوالي. فهمتي بقى ليش ما بحب نزلة السوق؟ قالوا نعم. قالوا أهلين وسهلين، أهلا وسهلا. أهلين مدام قادري. إيه عرفتك؟ لا ولو لا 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 لا، ما في إزعاج أبدا. تسلمي لي. بخصوص شو؟ نعم؟ لا لا، أوعك أوعي أوعي. البصل لازم يكون ترانشات. إيه، قديش الكمية عندك؟ أصبح معناها بدك بصلتين فحلين، يعني بحدود 200 جرام. إيه، والتحمير عادي نفس السوية. إيه، ما بجوز يكون واحد أحمر من واحد، جناح الدبور يعني. وحرارة الفرن يا ستي لازم تكون 180 درجة فahrenheit، والوقت 14 دقيقة. لا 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 لا، اوعك ها، ما بدك كمون منوب، شوية فلفل أبيض ورشة كزبرة يابسة بيمشي الحال. ايه طبعا طبعا النفس تبعك هذا شيء ثاني. ايه، حطي نفسك على الأكل بتطلع الطبخة تمام. إيه، أهلين وسهلين. لا لا لا، ما في إزعاج. أهلين مدام قادري. الله معك يا ستي، مع السلامة. الله معك، الله معك، مع السلامة. شو؟ من الصبح بلشت الاستشارات؟ شو بدي أعمل؟ لازم نساير الناس، لأن بتعرفي إذا ما قالوا نعم. نعم، الشيف لطفي عم يحكي. أهلين وسهلين مدام روحانا. من بيروت عم تحكي؟ يا ميت أهلا وسهلا ومرحبا. أيوة مدام عم بسمعك. نعم. فهمت عليك تماما. شوفي يا مدام، كمشة الكوسية بدها معلمية. إيه لكن ما بتنكمش كيف ما كان. إيه طبعا مو مين ما كان بيقدر يكمش كوسة، بدك تكمشيها بلا معنى من دنبة. طبعا من قاعدتها يعني بالضبط. شوفي مدام، شو المشكلة اللي عندي؟ هلا فهمت عليكي. شوفي، النحات كيف بيتعامل مع المنحوتي نفس الشيء تماما بتعمليه مع الكوسية.
ويفضل يكون الحفر باتجاه عقارب الساعة، وسمكة الكوسية لازم تكون وحدة بكل الاتجاهات. إيه طبعا مدام روحانا، اوعك تنفخت معك الكوسية، بتزرزب الحشوة. نعم. لا والله يا مدام روحانا، انا بفضل المحفارة العادية يلي كانت تستعملها ستي وستك. ابدناش محفارة الكهرباء، ما إلها ضرورة. اوكي مدام، بالهنا والشفا ان شاء الله. نعم مدام، انا معك. مشان لب الكوسة؟ ايه طبعا بامكانك تعملين تومي، واذا عندك الجزء الاخير من كتابي اللي على الصفحة 117 بتلاقيها. تقبشي عظامي. اوكي مدام روحانا، الله معك. مع السلامة. ولاية ان شاء الله كل هالحكي مشان حفر الكوسة؟ ايه والله لو عم تحفر بير بترول ما بتحكي كل هالقد. بعدين ليش عم تحكيها بلهجتها؟ معلش يا حبيبتي، هدول جمهوري ومعجبيني ومعجباتي، يعني لازم جاملهم، ما بقدر اتنشف بوشهم يا هنا. جمهورك؟ ايه والله استحى نازم الماهر يحكي هالحكي. ناظم الماهر؟ ولك يكون بعلمك يا مدام انه الي معجبين ومعجبات قد ناظم الماهر على مرتين ثلاثه اذا مو اكثر. لك الشيف لطفي انا مو ضحك لعبه. ليش كل هالقد مستهونه فيني ما بعرف. فعلا ازهد الناس بالرجل اهله وزووه. يا سيدي انعم واكرم، قل لي هلا مري، لساتك بدك تعشيني برات البيت؟ ايه ليش لا. طيب لأقوم لك نروح عند الحلاق وساوي شعري. ما في مانع. الو اهلا وسهلا. وعليكم السلام والاكرام، يا اهلا وسهلا ومرحبا. اهلين شيخ زنقي. امور يا سيدنا. نعم معك حق، والله معك حق يا سيدي. اشتري كتابي من الاسواق وافتح على الصفحة 217 بتلاقي مطلوبك. اهلا وسهلا بكم شيخ زنقي، وعليكم مثل ما ذكرتم. الله معك شيخ زنقي، مع السلامة. الله معك. ومين هو هذا الشيخ زنكي كمان؟ يا ستي هذا رئيس جمعية مشايخ حارة باب الرمان. ايوه، وشو بده؟ قال معشر المشايخ بحارتهم روح قلبن الرز بحليب والألماسية، وما عم يعرفوا يطبخوه على أصوله، عم يفرطوا الحليب معهم والرز عم يرزرز ويعلوك. هلا وصلت مواصيلك للمشايخ كمان؟ دخيلك انت وياهم. سلام. مرحبا شيخ لطفي. اهلا وسهلا. ممكن مرحبا. توقع لي هون؟ ايه على عيني وراسي. اهلا وسهلا. اسمك كريم؟ روعة. روعة لفافات. اهلا وسهلا. مرحبا. وأنا كمان لو سمحت. اسم؟ رانيا. حلو اسم رانيا. له رنين موسيقي. والأختي كمان. ايه على عيني وراسي. شو اسمها؟ رهف الكربوجي. قديش عمرها؟ 25. 25؟ لا هيك مخاف تكون متجوزة كمان ومنعلاء معجوزة. اهلا وسهلا. مرحبا. اهلين. شكرا. 100 مرحبا. انا كمان. ايه على عيني وراسي. الآنسة كمان. ممكن أتصور معك شيف لطفي؟ ايه على عيني وراسي. ممكن مدام؟ ممكن. شو ما فيها فلاش؟ معلش نورنا كافي. تفضلي. اهلا وسهلا. شايف قديش الناس بتحبوا للشيف لطفي؟ هدول بيحبوه من خلال معدتهم مو من خلال عقلهم. دخيلك انت على هالجواب، ليش شو استفدنا دخلك من الناس اللي بيحبوك بعقلهم؟ لوين رايحة؟ لسه هلا قعدنا؟ بدي اخذ توقيع الشيف لطفي، بس ما معي ورقة. هاي منيحة. شو بتحبي نطلب حبيبتي؟ في شاتوبريان، في سكالو، في اسيت انكلي. لطفي انا جاي على بالي زيت وزعتر، حواضر. بل قلبي يكون طبخي مو هيك. على عيني، بس بدنا نصير نضحك هيك. يعطيك العافية شيف لطفي. الله يعافيكي. اهلا وسهلا. مرحبا. انا مدام صباحة روزي ورد.
اهلا وسهلا. اهلا مدام صباحات، يا ميت مرحبا. اهلين وسهلين. مدام صباحات روز الورد، زوجة صاحب المعالي. اهلا مدام. تحياتي يا سيدي، تحياتي، يا اهلا وسهلا. هذا صاحب المعالي يعني. لو سمحت ممكن توقع لي على المهر؟ ايه، على عيوني وراسي. شكرا. الاسم الكريم مدام صباحات. صح، مدام صباحات. مع تمنياتي لك بالسعادة ولزوجك بدوام المنصب. حط الاغراض هون، الله يعطيك العافيه. سموديات، يا اهلا وسهلا بمعروف. الله يعطيك العافيه. الله يعافيكي. جبت كل الاغراض؟ ايه نعم يا ستي جبتهم، بس بعد شو؟ بعد ما هلكت هلكان. اوف، ليش لحتى تهلك حالك بقى؟ ليش يعني؟ من كثر المعجبين والمعجبات. هي اللي بدها تسالني عن شوربه الفطر، وهذا يلي بده يتصور معي، وهي بدها تحكي لي عن طبخاتها، وهذا بده يعلم ابنه المصلحه. الله وكيلك متت 1000 موته لحتى قدرت اطلع من السوق. معلش حبيبي، الله يعطيك العافيه، بس هيك غرض الرجال غير شكل. صحيح، بس قلة رجال تخدمنا يعني؟ الله يرضى عليك يا أنا، بكرة أنت انزلي بنفسك على السوق وتسوقي، أنا ما راح أنزل. انا بنزل بس بشرط، شو ما بجيب بيعجبك، ما بتقلي طويله وقصيره؟ أنت تقيدي بالتعليمات والمواصفات القياسية وأكيد راح يعجبني مسواقك. وحتى ترتاحي خدي معك أجهزة القياس الدقيقة تبع الخضار والفواكه يلي بمكتبي، لأنه أكره شيء علي يا أنا إنه تكون الخضرة متفاوتة المقاسات. حاضر. قلي لي شو في عندك اليوم المساء؟ اليوم المساء؟ ليش عم تسألي هالسؤال؟ شو ليش؟ ما بدنا نروح نبارك لاختي ببيتها الجديد؟ اليوم ما بقدر. شو نسيتي انه عندي حفل توقيع صدور كتابي الجديد بالمركز الثقافي؟ انا الله يخليك، ما بتأجل لبكره؟ ليك والتاني شلون عم تحكي؟ شلون يعني بده يتأجل وانا داعي معظم الفعاليات الثقافية والاقتصادية بالبلد؟ معلش حبيبي، ماشي الحال، بنأجل على غير يوم. ماشي الحال. حدا اتصل فيني اليوم؟ اليوم ايه؟ اتصل فيك صحفي من مجلة الطريق إلى المعدة وقال بده يعمل معك لقاء. ايه، وشو قلتي له؟ اعتذرت منه، قلت له جوزي موقف كل اللقاءات الصحفية من وقت ما نشرتوا عنه انه متجوز عارضة الازياء العالمية سونيا لارسو. منيح منيح كتير. غيره حدا اتصل؟ اتصلوا فيك من مكتب مدير الهيئات وقال الوفد الكازاخستاني اللي كان جاي على البلد اجل زيارته. يا ستي احسن، لانه الكازاخستانيين مونونين كتير على الاكل. الوفد الماضي عملنا لهم 20 أكلة وبالآخر ما طلعوا مسرورين. المهم اتصلوا فيك من مكتب الخيلات للدعاية والإعلان. احلقي لهم ولا تعطيهم وش منوب. قال شو بدهم ياني مشان دعاية بهارات. تصوري، بهارات وفلافل وما دفعوا أكثر من 200,000. هذا اللي كان ناقصني والله، اشتغل ببلاش على آخرة العمر. غيره حدا اتصل؟ اتصلوا فيك من الاتحاد الرياضي. الاتحاد الرياضي؟ وشو بدهم مني بالاتحاد الرياضي؟ ما بعرف، تركوا لك رقم تليفون، قال بس تجي احكي معهم ضروري ضروري. طيب جيبي لي الرقم اللي يرضى عليك لاتصل فيهم. يلا. تفضل. السلام عليكم. اهلا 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 بالشيف لطفي، اهلا وسهلا. اهلا خطوه عزيزه. اهلا يخليك، الله يسلمك. يا اهلا. شكرا يا سيدي. الحقيقه نحن عم نرفع راسنا فيك كثير، وخصوصا بالمحافل العربيه والدوليه. الله يخليك ويديمك ويديم مجدك. شو بتحبوا تشربوا؟ والله مرقة مخلل لو سمحت. فول نابت. الحقيقه صعب شوي بس تكرم عينك. فنجانين. فنجانين قهوه. يلا بسرعه. الحقيقة لما اتصلوا فيني استغربت شوي هالاتصال، وصار عندي فضول شديد حتى أعرف الموضوع اللي بدكم ياني مشانه. معك حق تستغرب، وحتى اشبع لك فضولك رح فوت بالموضوع دغري. تفضل تفضل، فوت بالموضوع. من شهرين زمان اشتركنا بدورة كوالالمبور لكرة القدم، وكان متوقع لفريقنا انه ياخذ احد المراكز الثلاثة، لانه وفرنا له كل الظروف المناسبة والضرورية: مدرب اجنبي، معسكر خارجي، مباريات استعدادية قوية. بس للأسف خاب املنا هنيك وخسرنا 3 مباريات وتعادلنا بالرابعة. صحيح، سمعت بهالشي،
وزعلت كتير، صدقني انقهرت من جوات قلبي. بس اكيد ما عرفت شو هو السبب الحقيقي، ما هيك؟ يا سيدي اكيد عاندكم الحظ او تآمروا الحكام ضدكم مثل العاده. برافو عليك، صار هيك شيء، بس مو هذا السبب الحقيقي. لكن شو السبب يا ترى؟ السبب الحقيقي كان الطبخ. الطبخ؟ نعم، لأنه فريقنا بكوالالمبور ما قدر يتأقلم مع الأكل تبعهم، فأصيب الفريق بكامله بإسهال شديد وتلبك معدي، وهذا ما انعكس مردوده على أدائه. معهم حق، لأنه الكوالالمبوريين بكتروا البهارات بالأكل بطريقة غير معقولة. ومن شان هيك قررنا أنه لما بدنا نشترك بأي مباراة خارجية ناخذ طباخنا معنا. بس أنا قبل ما تحكي يا شيف لطفي، نحن بنعرف انه ارتباطاتك كتيرة ووقتك ما بيسمح، بس القيادة الرياضية مصرة عليك انت بالذات مشان تطلع مع الفريق على دورة جزر المالديف. لا حول ولا قوة إلا بالله. طيب إمتى الدورة؟ سفر بعد اسبوع، وفريقنا جاهز حتى ياكل الاخضر واليابس وينتزع بطولة الدورة مهما كلف الامر. ونحن من جهتنا هيئنا له كل الظروف المواتية: مدرب اجنبي، معسكر خارجي، معسكر داخلي، واستدعينا كل اللاعبين المحترفين من برا، وتعاقدنا مع طبيب تغذية ومدلك، وما ضل غير الطباخ. ومثل ما قلت لك الكل بده اياك انت، ومصر على اصطحابك انت. ما اختلفنا أستاذ، بس أنا عندي تسجيل حلقات بالتلفزيون وبرنامجي يومي. يا شيف لطفي، نحن اذا ربحنا بهالدورة بنكون حققنا انتصار كبير لهالبلد، وانت بتكون واحد من صانعي هذا الانتصار، وما بظن انه في واحد مثلك ما بيلبي هالنداء المقدس. الوطن عم يناديك يا لطفي، فلبي النداء. طيب ماشي الحال، ولا يهمك أستاذ. يعني طالما الموضوع في له أبعاد وطنية أنا ما بقدر أتأخر أبدا. أنا يا أستاذ أكلي، طبخي، معالقي، شوكي، كبجاياتي وخبرتي كلها فداء للوطن من المحيط للخليج. اذا اتفقنا. اتفقنا يا سيدي، اتفقنا. لطفي دخلك فيها مصاري هالسفرة؟ إيه طبعا لكان ببلاش. في مهمة خارجية وإذن سفر وتعويضات، الشغلة محرزة يعني بالمشرمحي دفعوا لي أكثر ما كنت بتصور. منيح حبيبي، طمنتني. الو يا احمد، ابعت سيارة مرسيدس توصل الشيف لطفي على المطار فورا. والله يا امي ما بعرف اذا جاي اليوم. ما هلا بالحساب صار له يعني 8 ايام غايب. بيجوز احتمال يجي اليوم هو. انت على كل حال اجا اليوم ولا ما اجا تعالي نامي عنا. ماشي، عم بستناكي ها، لا تطولي. الله معك، مع السلامة. الو احمد، بعت سيارة مرسيدس تجيب الشيف لطفي من المطار بسرعة. لطفي طمني، شو اخبار الدورة؟ عال العال، الميدالية الذهبية بجدارة. عظيم، يعني بيضها فريقنا بالاخير. لك مو فريقنا اللي بيضها. مين لك؟ مين يعني؟ أنا. شلون انت؟ ما فهمت عليك. فريقنا خسر كل المباريات وطلع الطشي، بس أنا اشتركت هنيك بمسابقة عالمية بالطبخ وأخذت الميدالية الذهبية. يعني صحيح خسرنا بالفوتبول بس ربحنا بالطبخ. المهم أنه رجعنا منتصرين.